صباح الخير. صباح الخير. هاكي صبحتي يا الشريفة. ما عجبنيش الحال وتنتشوى. هياك تردقت ليك ضلوعك البارح، اش باقا بغيتي؟ انوض العيان وانت ديما فاشل وما مقنعنيش حيت عندك حميميش ميميش. يخ ندمت على النهار اللي زوجتيني فيه. ياك امعيار معيار، اكون ما كنت فحل كاع ما نولدك جوج ولاد، واخا خارجين تيشبهوا ليك مزنطين. راني ما تنهضرش على الولاد، انا كنهضر على حقي اللي مضيعني فيه. ايوا طلقي راسك ونولي ديري لنا كاس ديال الفطور، راني بغيت نمشي للخدمة. تفو، جارتنا كاع ما مجوجه وتنشوفها ديما النور تيضرب من وجهها، ديما ضحكه، كل مرة تيجيبها واحد في الطوموبيل وصاكها عامر فلوس وشحال ديال الذهوبات. ايوا وما قالت لكش فين تتبات؟ واش تيوقع لها؟ مالها خدامه على راسها، انتم غير اللي شفتوه دار لاباس تتقولوا عليه الهضرة اللي ما فيه. ايوا لالا هاديك راها خدامه في سبيرانسا. واش عرفتي اشني سبيرانسا ولا نقول لك اشني هي؟ اش بغا تكون شي شركة صحيحه؟ ايه شركة، واش من شركة؟ ايوا لالا هاد سبيرانسا راه فيها واحد العمارة خاصة غير بصحاب زبقوقو. اشنا هي هاد زبقو؟ والله الا ضحكتيني، احسن ما تعرفيهاش لحقاش هي مصيبة. اشوقتيني، اشنو كاين؟ ايوا لالا راهم فارقين بيناتهم غا بالكواش، ما كاينش حتى الحيط اللي يدرقهم. شكون هما؟ اب الدارجة الزلاله. وشتي هذيك اللي تتقولي عليها جارتك راه تما فين خدامه وتما تتبات، يمرغوا فيها صحاب الليل يا عيني يا ليلي، والكارثه حتى الماء باش يغسلوا ما كاينش، وغير الشراوط خامزين. وفي الصباح تتم جاية وجايبها شي واحد في الطوموبيل، تتشوفوها نتوما وتتبان لكم ماكيه ولابسه المكروز وتتصحابوها مطفراه ملطخه وجهها كله عامر بالسراج. او انتي حمدي الله اللي لقيتي هاد حميميش ميميش وانتي تتعايريه. ماما صباح الخير. اهلا ولدي العزيز. ها ولدي العزيز غاب الفم، مال ولدي اشنو ناقصو؟ ياك غير البارح جاب ليك باباك ال PC، ياك قلتي بغيتي تبقى تحضر منو دروسك. وراه قال لنا الاستاذ جيبوا 100 درهم ديال ال grammaire، ما عرفتش بغا يدير لينا بها في القسم. هو قولها ولدي لباباك. صباح الخير الوليد. تبارك الله الذرية الصالحة. عاد شفتيني او لا محرشك عليا شي واحد؟ لا الوليد رانا عي باقي ضايخ بالنعاس. ايوا لقيتي دروسك في ال PC يا ولدي؟ درت فيه ال compte ديالي باش يفتحوا لي ال Free Fire. اشنو ولدي هاد ال Free Fire؟ شي مقرر ديال الدراسة؟ قالوا لي غتبدا معنا ولا جمعتي واحد العدد ديال النقاط راك غتربح معنا مليون. ايوا ولدي هاد القضية مزيانه، كون شحال هادي شرينا لك هاد ال PC. هي الوليد تتقرا في التليفون حسن، حقاش هو تديرو في جيبك ديما الدروس هزهم معايا. ايوا ولدي غير جمع انت النقاط في ال PC على ما نشري لك التليفون. الله يحفظك الوليد. وراك الوليد بغيتي تعطيني دابا واحد 100 درهم ديالها شا ولدي؟ الاستاذ قال لنا جيبوا 100 درهم ديال ال conjugaison، بعد اش بغا يقرينا بها ما فهمت. ايوا واخا ولدي هي اللي ما تعاود. يلا نوض كمل فطورك وزيد لمدرستك. هي الاولى. ما عرفت فين هاد البرهوش، شفتو باقي ما بان، نطير ريه شي صريف الى عنده. ها هو جاي. خير وبال، شفتك غا بوحدك. ورا تنتسناك زعما، جبتي معاك شي العاقه؟ جبتها من الوليد، واخا يلاه شري ليا ال PC وغيشري ليا تاني التليفون. ايوا راه داك الصريف نقضيو بيه على ما يبان لينا ما نديرو. واش انت غادي للمدرسة؟ اش بغا يطلعك من شي قرايه؟ النهار الاخر تبقى تدور عينيك في هاد البلاد. واش غندير؟ غدير بحالي، اللي درتها ديرها معايا وما تكونش تتخاف الا بغيتي تزت راسك وتكون راجل. يلا خير وبال اللي ليها ليها. ايوا تسناني هنا حتى نمشي ندبر بهاد الصريف على شي طريفه، ولا جاب الله كاع شي قريعه ونجي عندك. صافي، وغا ما تعطلش اخويا روبال، لا يدوز الوالد من هنا ويقشعني. وديوني للسبيطار نعرف راسي شنو طاري ليا، خليوني يجوني مار نقطع حوايجي ونضرب بيديا، يا وجيبو روبال اللي خرج عليا. ماما اصبحتي ناشطه؟ على اللي صبح ناشط تيقول ديوني للسبيطار وراه خاصني كيدار. ايوا ما يكون عندك باس ماما. قولي لي يا بنتي، واش انتي مصاحبه مع شي beau gosse؟ ويلي يا ماما حشومه. ايوا اللي تيعرف حشومه ما تيلبس بحال هاد colonie بحوايجي. ايوا راها la mode وهادشي اللي ولا، وانا ما نقدرش نلبس شي حاجة مفضفضه، خاصني نكون تربان قرطاسه اللي شافيه قلبو تيرجف. وراه الصغر ما يدوم والزين يدبلو الشوم والقلب تقتلو الهموم والناس يهضروا بزاف. ايوا انتي قلتيها، وخليني ندوز حياتي حدني باقا صغيرة. ويلي على غدايدي انا. هياك لاباس ماما؟ باك بنتي فاقصني وداكشي اللي بغيتو ما عندوش. اشوفي يا ماما، انتي باقا صغيرة وضربي في راسك الفقد قبل ما يفوت فيك الفوت. خرجي تنتي يضرب فيك شوية البرد وربما تلقاي داكشي اللي ما لقيتيهش عند الوالد. ياك بنتي تنبان ليك باقي فيا ما يدار؟ احلقي وزوقي ولا تبقايش دافنه راسك في الدار، راه الوقت تغيرات ماما والناس تتغير حتى هي مع الوقت. والله لا فكرة، فين كنتي شحال هادي؟ كون صحابك كون ولدتك مع صاحبي الاول قبل ما نعرف حميميش ميميش. شكون هاد صاحبك الاول؟ اسميتو روبال. واش ولد امي خيره؟ ياك هداك غير شمكار. ايه شمكار، ولكن كيدار. اشنو كيدار؟ عنده يا بنتي يا الحمار ديما جار وحار. واش داكشي يا ماما؟ وييه عيون ماما، ناري ولد الحرام. صافي غادي نتفرق مع زروال وغندور بروبال. ها قلتي شي حاجة؟ لا ماما، غير تفكرت صاحبتي سلوى كانت البارح مريضه وقلت مع راسي خاصني نمشي نشوفها كي صبحات. ايوا فيها خير. ايوا راه باباك مشى للخدمة ما غايجي حتى العشية. ايوا هذه هي الوقيته اللي نخرج نفاجي على راسي حتى انا، ياك ما يجيب الله شي دراوي. وحتى انا غادي نمشي نشوف صاحبتي. هاكي جاتك الزطله وسماكه. واش عرفتي ملي نعسو موالين الدار في العشية بغيتي تدخل لواحد الموقع في جوجل وواعر ديالهاش، هاد ديال الاباحية، عرفتي الا دخلتي ليه ما باقيش تخرج منو حتى تجيبو. اش نجيب؟ بغيت نقول تجيبها في راسك غتولي مدمن عليه بحال Free Fire تقريبا، ولكن هذا وعر من Free Fire، غيردك الفرياد الفريات. صافي يا صاحبي عشية غنقلب عليه. واش عرفتي يا الولد، شفتي هذيك امك راه انا اللي كنت غنتزوج بها، كون تسلط عليها داك الجلاخه ديال باك وسرقها مني كانت تتموت عليا. ورا داكشي ارزاق اخي روبال. ايوا حتى انا غادي ننتقم من هذاك باك عابلاتي. اش قلتي؟ قلت ليك تكيف مع راسك وتعلم تضرب كويرصات باش يبانوا لك الدريات، راك وليتي راجل اصاحبي ما تحشمش. اما تخممش اخاي روبال، راه منك غنتعلم. ايوا جبتيها في قرانتك مسكين. ايوا راه كملنا، باقيين واحد جوج بينسات خاصني باش نكون مع راسي في العشية. اما انت خويا راه عندك ال PC باش تلف او تفرج في داك الشيء اللي قلت ليك. صافي راه نمشيو. راه خاصني نمشي باش يقولوا راه كان في المدرسه. هاكاك، ايوا كون راجل. ما عرفت فين تيكون هاد روبال ولد الحرام، خاصني نطيحو في الشبكه. سلت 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 اصاحبي، راه اختك ما عرفت اش دير في هاد القنت، ما تعلم انت تقلب. هياك ما عاقو بيك ما مشيتيش للمدرسه. سير سير من داك الشارع سير. ها هو فين جالس، ناري ولد الحرام شحال تيبان beau gosse. اخويا انا تنقلب على خويا، ما باليكش؟ ها شفتك غير انتي. بصح اخويا تنبان ليك. اكي وركت على القرص، خرجتي من الكانو، ضربتي في الحيط ورجعتي لصدري. ناري هي انا قرطاسه ولا ونبله ديال السلطانه حليمه؟ اتتبان غزاله في المسلسل مع ارطغرل. يا وكون شفتي انتي وتتباني حمامه. هي عجبتك؟ واش ممكن تحبيني كيف ما تنحبك؟ اخويا على كلمة الحب حتى تنوض اللهفه في القلب. شوفي نقول لك، ديري ايدي في يديك، راه واخا خوك باقي ما خدامش، راه عندي واحد الصحيب في الطاليان وراه قال لي غادي يدبر ليا في شي فيزا باش نقطع البحر. غنمشي نغبر واحد العام، غندور العاقه ونجي نتزوج انا وياك. ولكن انت راه كنتي مع ماما، راه في راسي كلشي. وصافي الدريه معاوده ليها امها على ال démarreur ديالي. بلا داكشي راه عندي تيقطع اللهفه في العيالات. ها ايه، ولكن راه داك الشلاخه ديال باك هو اللي تسلط، ما راه كنت انا اللي غنتزوجها. ايوا راه كنت تزوجتي بماما كاع ما غتلقاني انا دابا كاع. وحتى دابا ما كاين مشكل، عصفورين بحجر. ويلا نمشي انا وياك العرس لبيلك، نجلسو شي شوية ونهضروا. لا خويا، ديني لشي قهيوه نشرب شي حاجة حتى نعرفوا بعضياتنا مزيان وعاد نمشي معاك. الا بغيتي حتى لدارك نمشي معاك. وعندك الحق، والقهوة احسن من الجريدة حيت فيها بنادم ما يخليونيش نيت نتقرب منك. وعرفتي خوك باقي ما خدام، واش عندك باش نمشيو للقهوة؟ وغير يالله، انا راه خاصني غير اللي يحيد ليا الكلوه. ناري يا ميمتي على هاد العنطيز، وكيبان ليا فحل غيكون عنده الا عشاري. اما لهاد الغزالة كيبانوا ليا عينيها كيدوروا في وسط راسها بحال الكرداسات، تا تقلب على شي واحد. اما الظريف واش خاص اللي يونسك؟ واو داكشي تيخلع عنده. مرحبا بك اخويا، جلس، ما كاين اللي يجري عليك. شفت الظريف بحال الا خاسر ليه الجو، غير مقلقة شي شوية وصافي. ما يكون باس، ياك ما ماتلك شي حد؟ مات لي ديال راجلي. ياك ما تقفولك شي حد؟ ولا خويا راه داكشي اللي عنده حميميش ميميش. قلتي لي واش مقلق غير الحرطاني وما موجود غا هو. ها واخا تساراي اليوم المدينة كاع كاملة ما غاتلقايه، لان علاش بحالي ما كاينش في هاد البلاد. او خرجتي فيا نيشان، وسبحان الله بحرا لقيتيني تانا تنقلب على شي معسل بحالك. هياك بحرا قلتي الراجل عنده كي سميتيه حميميش ميميش. ايوا الا كان على هاد الحال تنعرف بان الشغل عندك غيكون باقي معسل. واش كاين فينا نغبرو على بنادم؟ راني لي اول مرة تنديرها وراني خايفة. راه ما عندك مناش تخافي، هاكي تيقولوا اما ورع غالب ديا، مع الاستمرارية غيولي عندك داكشي بحال شي خدمة، وراها خدمة نيت غتصوري فيها فليسات. واش كاين دابا فين غنمشيو؟ ايوا يلا غير نوضي. ماما هي خرجتي اليوم؟ وغاسكتي يا بنتي، وتلاقيت اليوم مع واحد الدراوي. ناري وفين كنت انا مع باباك؟ راني مدفونة حيه. ايوا وانتي مشيتي عند صاحبتك سلوى، كي بقات؟ لاباس عليها. قولي لي يا ماما، داك روبال اللي كنتي مصاحبه معاه تيبان لي بحال الا معقول. ايه ولكن بنتي جيبو خاوي. اسمعت بالله عنده شي صاحبو في الطاليان. مواعدو بشي فيزا، وتيقولوا بالله هاد السيمانة غيدخل للمغرب. اشفتي يا بنتي، هذاك الا بقى حتى مشى للخارج عمرك ما بقى تشوفيه. وعلاش؟ احيت غيعبروه الطاليانيات وغيلقاو عنده ديك 2 كيلو هازه تحت منه وغيوليو يتهرشوا عليه. احسن ليه يبقى، ما عنده ما يدير في الخارج، حيت حنا محتاجين ليه. ويلي يا ماما، قولي الله يسهل عليه، راني تزعطت فيه. اويلي، هي حيت ما خدانيش بغى ينتقم من باباك. ايوا الله يستر. ناري ناري، واو واو، على موقع كيف داير. واو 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 واو، الدريات كاينه اللي عندها 15 عام، واش تيديروا؟ ناري، هادشي واعر وزين بزاف. اه ولدي، اش كدير؟ اعوذ بالله، اعوذ بالله، اش هادشي؟ فاش تتفرج؟ على هادشي كاين في ال PC. ايوا فين القراية اللي قلتي بغيتي تجبد منه؟ اشفتي ولا؟ غدا غنرد هاد الزبل لمولاه. اسمح لي الوالد، داكشي اللي كاين وصافي، غير دير لمولاه. شري لي انايا تليفون صغير بارك عليا، وهو بعدا فيه الدروس ديال Free Fire، ماشي بحال هذا فيه المسخ. انوض الفريات الفريات، انت ما غتقرا لا في ال PC ولا في التليفون. اللي داير راسو في الخوار خاوي عمرو ما يفيق ولا يعيق، تيبقى ديما بريق. الله يهديك الوالد، خلي لي غا ال PC يلا. علاش؟ باش تبقى تتفرج في هشك بشك. افضينا الهضره، كل شي من ديك الحزاقه ديال امك، هي اللي ودراتك. زكا على ولدي، خلي عليك الدري، راه دابا يدير عقل، اباين من اوله. او كون راه حتى هذيك اختك، العلم الله شنو كدير. ايوا نوض تقعد، اقهرتوني، الله يدير ليا منكم شي تاويل ديال الخير. اسمعي حتى انتي، راه اليوم ما عرفت فين غابره، وراه جاتني اخبارك فين كنتي ومع من مشيتي. واش بغيتو غير تريبوا هاد العش؟ ايوا لا لا لا، لا، غادي نمشي في حالي وغادي نخلي لكم هاد الدار، وغدا غتجيك براسك. الله يهنيك، هاني نايض. يا بنتي، باباك طلقني، ما شكون اللي شافني اليوم وقالها لي، راه كنت مع داك الدراوي. اشفت باك غادي كيهضر بوحدو، طالع ليه الدم، ياك شي باس؟ ماك اسكت صاحبي، وحصلني كنتفرج في هذاك الموقع اللي قلتي لي. مشكلة، حصلني ودار ليا واحد الحالة ما تصورش، وتاني زاد على الوالدة، لقاها مع شي واحد في المدينة ولا طلعت ليه الدم وطلقها. اما تقلقش صاحبي، الا مشى باك ها الوالد جديد حداك، انا راه تلقى معايا الحرية التامه، غير بلاتي حتى كتبان امك. ايوا اش ظهر لكم الشباب؟ التكنولوجيا دارت عامه، مجموع فيها الخير والشر. اللي بغى الخير لنفسه تيشري غير تليفون وتيخدم به في المواقع ديال الخدمة وتيصور فليسات به، او لا تيبحث فيه على دروسو باش يسهل عليه امور في قرايته، او كاين اللي تيشريه غير على تاع حراميات، يشاطي مع الدريات ويضيع وقاته في الالعاب، او ملي تيعيا من اللعب تيدخل فين تيقلبوا ليه زنفارتو على قرفاتو. حتى الدري تيولي انت تتهضر معاه وهو تيفيبري غا بوحدو. التسكن بالاباحيه، ولات الشياطين معاه ولاصقين ليه في حجرو في قزيبتو. دخلت عليكم بالله، فين حنا غاديين؟ املي تشوف الراجل تيضل واقف على رجل باش يجيب لدارو كاع داك الشي اللي خاص ولادو ومرتو، وتيطيح في العشية عيان ومهلوك غير بتمارة. ونوضي انتي يا المرأة وخونيه كيف بغيتي، اطيحي مع العادي والبادي، او تتسوقر كاع ولادها، كاع تيخرجوا مفلسين، حتى واحد ما شاد الطريق. وكيفاش بغيتو الله ينظر لينا وحنا ولينا غاديين marche arrière؟ واش نسيتو كتاب الله حيت عزلتوه وخليتوه تيشبع غبرة؟ او ولات غير عيشة بنادم، ما بقى لا حساب ولا عقاب. ايوا والموت حتى هي ما كايناش. كيفاش بغى الانسان يموت وهو محمل ظهره بشلا ذنوب؟ اتوب بنادم، ها اللي باغي يتوب، ودير في بالك باللي راك تخليتي على دينك وبعتي روحك للشيطان وراك مشيتي فيها. الا ما فطنتيش راسك. واش الفساد ولا بيعه وشريه بالعلالي؟ ابنادم ولا غا تيشوف وساكت، لا من يقول حشومه ولا من يقول عيب، ما كاين غا قدم وزيد. اي والله يلطف هاد الامة تتفاجأ من هاد الغمة، وردوا البال لوليداتكم، راه الزمان ما تيرحم. اي والله يهنيكم. هاني مشي.